اذا تعرف تسوي اكل مال موصل على مود باكر نتزوج. من يتزوج؟ عجيب، تطبخي لي. انت جايبني اطبخ لك لو جايبني اتزوج؟ لا، جايبك تضحك على طولك. اللي يتزوج شو يسوي؟ غير تطبخ له، ياكل وحل. انت تريد لك وحده يعني تطبخ لك وتنظف لك البيت. انت ما تريد زوجه، تريد وحده منظفه. بس سؤال، يعني هسه انت قصدك من لما ناخذك يعني لا تطبخين ولا تنظفين ولا كل شيء؟ وانت شنو شغلك لعد؟ شنو شغلك؟ انت شنو شغلك لعد؟ واجيب لك عيشه عيشك. لا، ما يحتاج تجيب لي عيشه تعيش. انت منو قال لك اني ما عايشه؟ بس اريد اسال السؤال، هسه انا ماخذك زوجه على شنو؟ باها بيها قدام الناس. والنعم والله، على راسي. زين، اي وبعدين؟ ها هي. وبالبيت؟ اقعد اتفرج، احتمال يكون اني يعني عندي شركة ومشغولة اصلا، ما تشوفني بس بالمناسبات. بعدين اني من اطب البيت اطب له ملكة، ما اطب اطبخ لك وانظف لك. الله عليك. مشاقياك انا قبل. لا.